الأمان على قتيل اللي قضى بالطف منحور. وعظيم مصيبة ذوبت مهجة فادي، أهل المدينة سمعوا الزهرة تنادي. عاشور جاني وزاد حزني على أولادي، نصبت مياتم يا خلق في وسط القبور. هلال الكدر والأحزان هليت، ودمعين الموالي بيك حليت يا شهر النوح على الإسلام. حليت لا تظهر وتفرح بيكم، لا تظهر وتفرح بيكم أبد أبد. والله يا زهراء ما ننسى حسينا، أبد والله يا زهراء ما ننسى حسينا، أبد والله يا زهراء ما ننسى حسينا، أبد والله يا زهراء ما ننسى حسينا. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليا ولي الله
صلوات الله وسلامه عليه. أشهد أن مولانا عليا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين حجج الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. هلال تجلى وناع نعى لآل الرسول فتى أروعا تقوس منحنيا كالحسين يروم لسهم الحشا منزعا. وين اليواسين يشيع على حسين وولاد رضيعة وبن والد عين الطليعة. عباياس جفوف القطيعة وين اليواسين بدمعت على ابن الذي حز ورقبت. وظل 3 أيام وظلت 3 أيام جثته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم اقض حاجة كل محتاج واشف كل مريض ونج كل مصاب ببلاء ووباء ووفقنا لإقامة مآتم الحسين عليه السلام وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والشهداء السعداء ومن مات بوباء وبلاء. رحم الله من يقرأ سورة الفاتحة تسبقها الصلاة على محمد وآل محمد.